في ايه يا عبد الحميد؟ في حاجة حصلت؟ لا لا يا عم مفيش حاجة. وما انت واخدني على فين؟ حوالي الوقت. مساء الخير. مساء النور. ازيك يا نعمة؟ ازيك يا استاذ عبد الحميد؟ ايه؟ الحمد لله. ازيك يا حبيبي؟ باختصار يا عبير، نعمة عايزة تقعد معاكي تقول لك كلمتين كده، ف يعني اقعد معاها. ايه ده؟ عبير، انت مش هتعملي حاجة غير انك تقعدي وتسمعي الست هتقول لك ايه، وبعد كده اعملي اللي انت عايزاه، بس اقعدي معاها بس. اقعدي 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 يا عبير، انت هتسمعي بس مش هتعملي حاجة، اسمعي بس. أنا عمري ما هقبل إن يكون ده إحساسك من ناحيتي، عشان أنا لو مكانك هكون متضايقة. مش متضايقة بس، لأ، أنا هبقى مش طايقة أبص في عين الست اللي كانت السبب إن جوزي بعد عني. كويس إنك عارفة إحساسي بيكي، بس على فكرة أنا جوزي ما بعدش عني بسببك، هو أصلاً كان بعيد، فخليكوا مع بعض. بس هو مش معايا، ولا عمره كان معايا أصلاً. هو كان معاك أنتي، هو كان بيجيلي عشان يطلع كلام كان نفسه يقولهولك أنتي مش أنا. أنا كنت دايماً بحس بكده. جابر بيحبك أنتي وبيصبر نفسه بأي حد. أنا كنت بستقبل الكلام اللي كان المفروض تسمعيه أنتي. أنا مش جاية هنا عشان أكدب عليكي. أنا كل حاجة حلوة حصلت لي من بعد ما جابر ظهر في حياتي، وعلى فكرة جابر بالنسبة لي صديق مش أكتر. أنا ابني كان بعيد عني، والحمد لله اتصالحت مع أبوه ورجعهولي. أنا أم ومش مستنية من الدنيا أكتر من كده، وهو أب وبيعشقك أنت وبنته. وبالنسبة للرسالة اللي كان فيها الأغنية دي، أغنية كان بيحب يسمعها وكان دايماً بيسرح وأنا بغنيها، واللي أنا عارفاه إنه أكيد ما كانش بيسرح فيا عشان أنا كنت ببقى قدامه، هو كان بيسرح في حد تاني. شوف أنتي بقى مين. أنا مش عايزة منك حاجة ولا من جبر، أنا عايزاكوا ترجعوا لبعض. وبيسألي أستاذ عبد الحميد أنا كنت بقول له إيه؟ كنتي بتقولي له ايه؟ جابر محبش غيرك، انتي كنت عقدته، كان دايما حاسس انه ملوش وجود في حياتك، كان دايما يجي يقعد يقولي ما بحبهاش بكرهها. اقول جوايا بحبها، اصل الكره عاطفة برضه، بس مش عكس الحب. عارفة ايه اللي عكس الحب؟ اللامبالاة، موجودة زي مش موجودة، بس انتي موجودة. ربنا يسعدك انتي وهو. قولي لها نعمة ان انتي بعت الرسالة من غير انا قلت لها كل حاجة. عبير، انا مقدرش استغنى عنك. طيب يا جماعة انا هستأذن بقى، يلا حبيبي. كتر خيرك يا اصيلة. يلا نعمة اقعد يا جابر اقعد. حاضر، هقعد يا عبد. يلا.